السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم دائما أحبابي أينما كنتم. درس اليوم إن شاء الله الطريقة الاحترافية لكيفية رسم الأشجار والبحيرة في منظر طبيعي. الكل مستفيد مع قناة مصدق رسم في هذا الدرس الجميل. نبدأ بلون السماء، ولاحظوا اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض الدرجة ديالو خفيفة. غنملأ به الجدار كامل. لاحظوا العملية ديال التلوين، لون واحد ودرجة واحدة بدون تدرج. غنملأ بها الحائط كامل، وممكن نلون في هذه الحالة بفرشاة عريضة، وممكن نلون بالرولو كما قلت سابقا. العملية سهلة لأنها تلوين فقط. غنظلل لون السماء بالبنفسجي، ولاحظوا المساحة اللي غيشد اللون تضليل في السماء بنفس الفرشاة. دير مساحة الفوق ونحاول ندمجها بشكل خفيف. دائما نحاول نستنبط اللون من نفس اللون. ضروري ضفت عليه اللون الأزرق باش عطاه الدرجة، ثم نقطة التقاء اللونين ندمج. لاحظوا باش يدخل اللون في اللون. نفس العملية غنديرها لتحت، ونفس الدرجة ديال اللون باش نعطي انعكاس لتحت، لان لتحت بحيرة غيكون عليها الانعكاس ديال لون السماء. ولاحظوا الدرجة ديال اللون كما قلت، ولاحظوا المساحة اللي درت فيها اللون، ثم ندمج بين اللون الأزرق والبنفسجي. نبدأ في تخطيط المنظر، وغندير خط أفقي وسط اللوحة مائل كيف ما شفتوا على شبه نصف دائرة خفيفة، ونرسم الأشجار ديالي. نخطط الأشجار اللي غيكونوا مالئين خط الأفق كامل، ونبدأ من أقصى اليسار إلى أقصى اليمين. غيملئوا بشكل تام خط الأفق. أشجار متنوعة طويلة قصيرة، أشجار الصنوبر. عملية تخطيط سهلة. لاحظوا كيفاش كندير التخطيط باللون الأسود وبفرشاة الأنجولو. ثم ندير في الخلفية ديال الأشجار جبال. نبدأ الآن في رسم السحب اللون الأبيض. لاحظوا الفرشاة، ولاحظوا العملية ديال مباشرة السحب باللون الأبيض. نشوفوا الطريقة ديال رسم السحب، كيفاش كنلعب بالفرشاة، وكيفاش كنحاول دائما نبدل النوع ديال الضربات والاتجاه ديال الفرشاة باش نصنع الموتيف ديال السحب كما ترون. لاحظوا دائما كنحاول نلعب بالفرشاة باش نخلق واحد الموتيف ديال السحاب بعملية خفيفة. دائما هذه العملية كتبغي واحد السرعة ودقة في تكوين الموتيف ديال السحاب. حاولوا دائما تفهموا الضربات اللي سهلة. إلا حاولتوا تكرروا العملية وتشوفوا الطريقة باش كنخدم غتجيكم سهلة. ضروري واحد الخفة، واحد الرشاقة في الضربات، ونحاول دائما نميل الفرشاة باش تعطيني الاتجاه ديال السحب، وتبين حتى الشكل ديال الضربات بكل اتجاه. نحاول نضربها باليمين وباليسار ومن الفوق ومن التحت. ثم نضلل الآن بعد ما رسمت السحب. الآن نبدأ نضلل باللون البنفسجي والأزرق من التحت دائما، لأن الاتجاه ديال الظل غيجي من التحت، الإضاءة كتكون من الفوق. نحاول دائما نجي من تحت كل كتلة ديال سحاب وندير فيها اللون ديال التضليل. لاحظوا، وندمج بالأصبع أثناء التلوين. دائما ندمج لأن كتكون الصباغة باقا ما نشفاتش، سهلة في الإدماج. كنستعمل لها الإصبع ديالي باش تعطيني الإدماج بطريقة سهلة ولينة كما قلت. لاحظوا العملية كتتم أثناء التلوين مباشرة، لأن الصباغة كتكون باقا لينة ما نشفاتش، كتساعدني في الإدماج وكتعطيني الموتيف. لاحظوا، ودائما الاتجاه ديال التضليل كيجي من التحت، لأن كما قلت الإضاءة غتجي من الفوق. الانعكاس ديال الظل ديال السماء كيجي للسحب من التحت. نعطي دائما تضليل بهذا الشكل وفي هذا الاتجاه،
ونحاول ندمج بالاصبع ديالي، ثم ندير اللون الابيض من الفوق باش نقوي لون الاضاءة. واللون الابيض راه غيعطي للسحب قوة ويبينها ويعطي حتى البعد الثلاثي تبان في السماء ظاهرة وبينة. الإضاءة دائما غادا تتبع التضليل، فين ما كان التضليل غتكون الإضاءة. ولاحظوا كيفاش كنلعب بالإضاءة، ندخل دائما في الزوايا اللي ضللت باللون الأول ونظهر اللون الأبيض يبان باش حتى لون الظل يبان، لأن اللون الأبيض كيبين الألوان الغامقة. الآن لون الجبال، اللون الرمادي والبنفسجي والأخضر اللي غنلون به الخلفية أو لون الظل أو لون العمق اللي في الجبال بفرشاة الأنجولو. نلون تلوين خفيف ونبدل اللون في الجبال اللي في المقدمة، درت الخلفية بهذا اللون، نعطي اللون الآخر اللون البنفسجي والرمادي والأخضر باش يكون واحد الاختلاف، لأن غادي نعزل الجبال في هذه الزاوية. هاد الجبال غيكونوا بمثابة خلفية للأشجار فقط، وهذا لون الظل غيعطيني القوة وغيأكد لي حتى وجود تضاريس وراء الأشجار. الآن اللون الأخضر والأسود، لاحظوا درجة اللون، غنخففها هنا ندير بها كاع المروج اللي كاينين مع الأشجار، نحاول نلون بهذا اللون لون الظل كله. لاحظوا الدرجة غتمشي مع التلال كلهم دون الأشجار، لأن الأشجار غيكونوا بلون آخر أخضر وأسود. ضروري نحاول ندير تركيبة ديال اللونين الأخضر والأسود. هنا خفيفة، هنا غنزيد نتقلها باللون الأسود، نفس الدرجة ديال اللون الأخضر ضفت ليه اللون الأسود. لاحظوا الاختلاف ما بين اللونين باش تبان هذه ألوان قوية، لأن الأشجار غادي تكون ظاهرة وبينة. نحاول نلونها بشكل خفيف، نملأها باللون فقط، من بعد غادي ندير العملية الثانية لصنع الموتيف ديال الأشجار الصنوبر. غنختار أي فرشاة لهذه العملية لأن تلوين فقط. الآن غنجيب فرشاة المروحة، ولاحظوا الموتيف اللي غتصنع ليا فرشاة المروحة في هاد الكتلة ديال اللون الأسود والأخضر. غنحاول ندير الموتيف ديال أشجار الصنوبر من الجوانب ديال كل كتلة. لونت هنا فرشاة المروحة اللي كتعطيني الموتيف ديال أشجار الصنوبر كيف ما كتشوفوا. نحاول نضرب من الفوق باش نسنن وندير رؤوس أشجار الصنوبر، لأن فرشاة المروحة كيف ما كتعرفوا حادة، لها جوانب حادة ومسننة كتعطيني الموتيف ديال أشجار الصنوبر الطويلة الرقيقة. نحاول دائما نمشي مع الأشجار ونملأ الفراغات باللون الأسود والأخضر، نمشي معها تدريجيا. لاحظوا كنمشي دائما مع طول الشجرة وكندير الفرشاة طويلة، لأن فرشاة المروحة عندها رؤوس كما قلت مسننة كتعطيني الموتيف، وبطبيعة الحال كنضرب من الجوانب باش نخرج شجيرات وأوراق. لاحظوا من الجوانب، لأن فرشاة المروحة دقيقة في تحديد هذه الضربات ديال أشجار الصنوبر دائما، ولها كيفيات في رسم أشجار الصنوبر، لها طرق عديدة كيف ما شفتوا في فيديوهات سابقة كنت كنرسم أشجار الصنوبر بفرشاة المروحة فقط. لاحظوا كيفاش كنضرب باش نحدد الموتيف ديال أشجار الصنوبر الطويلة الرقيقة اللي متماسكة ومتوازية، غتملأ لي المنظر ديالي وغتزيدو جمالا. هذه كل ألوان ظل كما رأيتم. نحاول دائما نملأ كل الفراغات اللي عندي في التخطيط، نتبع دائما التخطيط ديالي، ثم غندير واحد الظل تحت الأشجار في المساحة ديال المروج لتحت اللي خففت فيها اللون الأخضر والأسود. لاحظوا الظل غيجي على امتداد المروج كيف ما شفتوا الشكل ديال الظل
عنده واحد نصف دائرة، لأن في الانعكاس الضوئي كيجي في هذه الطريقة، بهذه الطريقة، وهذه المساحة كلها غتكون باللون أخضر مضيئة. غتشوفوا من بعد كيفاش غادي نعطيها إضاءة. الآن اللون الأصفر والأحمر والأبيض، لون ترابي، غنملأ به هذه المساحة. غندير بحال الطريق أو بعض الأتربة اللي كاينة في هذا المروج. لاحظوا بفرشاة عريضة، كنضرب دائما بطرف الفرشاة، ثم نمشي للتفاصيل ديال الجبال اللي في الخلفية، اللون الرمادي والبنفسجي اللي كندير به هاد التفاصيل بفرشاة الانجولو. كيف ما شفتوا نحاول ندير خطوط وعروق. غنبدا نظهر في تفاصيل الجبال باش تبين ليا الشكل ديالها والنوع ديالها. دائما تعريق وخطوط منعرجة متموجة ومتنوعة. ثم اللون الأبيض كذلك نفس الطريقة اللي درت باللون الأول، رمادي وبنفسجي. الآن اللون الأبيض باش ندير ثلوج دائبة بعيدة، والخطوط راه غتكون رقيقة وقريبة من بعضياتها وما كتيراش بزاف. كيف ما شفتوا نحاول دائما نعطيها تماسك وتقارب. اللون الأخضر الآن بفرشاة الأنجولو مرة أخرى ندير بعض العروق وندير مروج هنا باللون الأخضر، نغني الأطراف ونغني الوسط بخطوط وعروق باللون الأخضر. بالتالي بهاد الضربات غادي ندير جبال غتبان لكم في الخلفية ديال الأشجار رائعة. شوفوا الضربات ديال الخطوط باللون الأخضر والعروق. نحاول نداخل ما بين هاد الخطوط باش تغني ليا الشكل ديال الجبال في المنظر. لاحظوا، ونديرها في الطرف، ثم نخفف باللون الأبيض نفس اللون باش نعطي إضاءة. لاحظوا الغنى الآن ديال اللون الأخضر في الجبال نساجم مع الألوان اللي درت الأولى، اللون البنفسجي والرمادي. الآن غنجيب فرشاة أخرى عريضة ونبدأ ندير في المروج. لاحظوا المساحة اللي درت لتحت في الأول اللون الأسود والأخضر خفيفة، أخف من أشجار الصنوبر، هي اللي غندير فيها هذا اللون، لون أخضر. لاحظوا الدرجة ديالو، نملأ به هاد المساحة كلها ديال المروج اللي لتحت أشجار الصنوبر، باش تعزل لي أشجار الصنوبر تبقى تبان واضحة وعندها لون غامق باش حتى هي ندير لها الإضاءة من بعد. لاحظوا الضربات كيفاش كنحدد اللون ديال الضوء، وكتبان لي المروج الآن على حقيقته واقعية كما ترون بضربات خفيفة. نمشي على امتداد الخط اللي رسمت من أقصى اليسار إلى أقصى اليمين، نجي حتى الوسط ونخفف اللون. لاحظوا الضربات دائما بنفس الفرشاة، نمشي مع كما قلت مع الامتداد ديال الخط، ثم نخفف اللون. الآن نضيف عليه لون غامق شيئا ما، أخضر غيتغير لأنني ضفت عليه الأسود وبان مختلف على اللون الأول. ندير مروج هنا فيها شيء من لون العمق، ما كتبانش واضحة لأن اللون متغير، يعني فيه شوية اللون الأسود. ثم الجهة اليسرى كذلك بنفس الطريقة وبنفس الفرشاة وبنفس اللون. لاحظوا، ونخلي دائما الظلال اللي كاينة ديال الأشجار على الجوانب. لاحظوا الآن كيفاش بان المنظر بهاد الضربات خفيفة فقط، كيبان المنظر الآن رائع. ونكمل ما تبقى، ثم نجيب الآن فرشاة المروحة واللون أخضر والأصفر كريم. ولاحظوا الدرجة ديال اللون تبدلات. غنبدا نعطي الإضاءة لكل سلسلة من الأشجار على الجهة اليمنى. لاحظوا مني كنضرب الجهة اليمنى كتبدا تبان تفاصيل ديال الأشجار، الجهة اليسرى كتبقى مظلمة. لاحظوا، وكتبدا تبان الأشجار كأنها واقعية بضربات خفيفة من الجهة اليمنى. اللون أصفر كما قلت كريم، وهذا اللون الأخضر اللي شفتو، جوج لونين باش ندير الإضاءة من الجوانب. لاحظوا فرشاة المروحة
والموتيف اللي كتعطي للاشجار، وكيفاش كتبين لي واقعية الاشجار بشكل رائع. لاحظوا كيفاش كنلعب باللون ديال الضوء في الاشجار باش تبان الموتيف ديال الاشجار. كذلك هاد السلسلة اللي على اقصى اليمين غادي نعطيها اضاءة على الجهة اليمنى، ونبدا الان ندير في انعكاس ديال السحب في المياه. لاحظوا نحاول دائما نبني على شكل السحابة في السماء، ونحاول نقلدها لتحت، ندير الشكل ديالها منعكس في المياه. لاحظوا كيفاش نحاول نقلد ونشوف الوضعية ديال السحب في السماء، نحاول نعطي لي انعكاس لتحت. لاحظوا العملية كيفاش كنلعب بالفرشاة، وكيفاش كنحاول نعطي مساحة للسحب، ونزيقزاق الضربات دائما ضربات عشوائية. ضروري هاد الضربات باش تعطيني الموتيف ديال السحب، لان لما درتش بحال هكا ما غاداش تبان السحب. لاحظوا كذلك على الجهة اليمنى، حاولوا تشوفوا العملية ديال رسم السحب والانعكاس ديالها في البحيرة. لاحظوا احبابي، نحاول دائما نغني هاد الاشكال ديال السحب لتحت في البحيرة، وندمج دائما. نجيب الان اللون اللي ضللت به الوان السحب الفوق ونديرو لتحت في السحب لتحت، ونفس العملية كندير اللون البنفسجي والرمادي وندمجو باليد ديالي بالاصبع. لاحظوا كيفاش كنداخل ما بين الالوان، نحاول نحاكي فقط، ثم ندير الانعكاس ديال الاشجار في المياه. لاحظوا العملية ديال الانعكاس، ضربات عمودية من الفوق لتحت وجرات كيف ما كتشوفوا، مع المحافظة على المساحة ديال الاشجار الفوق باش يبان الانعكاس ديالها متوازن في البحيرة لتحت. نمشي على امتداد الخط، ودائما كل مجموعة ديال الاشجار نحاول نحاكيها ونقلدها لتحت، ونديرها بشكل صحيح. نحافظ يعني على الابعاد، المساحة ما بين الاشجار الفوق تكون لتحت تماما. ولاحظوا الضربات ديال الفرشاة بشكل خفيف وسلس، نجر جرات باش نحدد الاشكال ديال الاشجار، ونعاود العملية ونمشي حتى الاقصى اليمين. واللون راه اسود واخضر، واخا تشوفوا اللون اسود ضروري ضفت ليه اللون الاخضر باش يعطينا الانعكاس صحيح ومثالي في الضربات. لاحظوا، ثم نجيب اللون الاخضر اللي ضفت عليه اللون اصفر كريم، وندير واحد الانعكاس كذلك ضوئي للخضرة في المياه، ونضيف كذلك على المروج واحد لسعات ضوئية باللون الاخضر وبالفرشاة. لاحظوا كيفاش كنسرح اللون بالفرشاة وهي مسطحة، ندير موتيف كذلك باش يبان انعكاسات ضوئية على المروج. العملية سهلة، ثم ندير خط ابيض غيعطيني الانعكاس الضوئي ما بين نقطة تلاقي المروج والبحيرة. وبهاد الخطوات نكون نهيت المنظر الطبيعي ديالي بكل سهولة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من الدرس. ما تنساوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج احبابي بين اصدقائكم واحبابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.